अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हक सच का साथ कुरान एकेडमी। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 14 और नूरानी कायदा मुकम्मल करेंगे तरतीब के साथ। आओ दोस्तों बच्चों चलते हैं सबक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا زازبر يز زا كاف زبر زك يز زك كاف كد زبر كا يزكى يا ذا زبر يذ ذال كاف زبر ذك يذك كاف زبر كا يذكى را پیش رو يذكروا همزة لام زبر ميم دال پیش مد المد دال ثا زبر دث المدث ثا زبر ثي المدثي را پیش رو المدثر همزة لام زبر ميم زا پیش مز المز زا ميم زبر زم المزم ميم زر مي المزمي لام پیش لو المزملو عين لام زر عل لام يا زر لج علج يا زر جي علجي نون زبرنا عليين عين لام زر عل لام يا زر لج علج يا واپس جو علجو نون زبرنا عليون همزة نون زر إن نون لام زبر نال إن لام زبر لا إن الله ذال يا زر ذي إن الذي نون زبرنا إن الذين همزة لام زر إل لام زبر لال إلا لام زبر لا إلا الله ذال يا زر ذي إلا الذي نون زبرنا إلا الذين ميم نون زر من شين را زبر شر من شر را نون زر من شر نون فا زبر نف فا كد زبر فا من شر نفا سا كد زبر سا من شر النفاثا تازرتي من شر النفاثات فاعن زبر فاع عين ألف زبر عا فعا لام دو پیش لول فعال لام زر لي فعال لي ميم ألف زبر ما فعال لما يا پیش يو را يا زري فعال لما يري دال پیش دو فعال لما يريد صدق الله العظيم.